وعليكم فيديو جديد على قناة كوزين خديجة بها. وصفتنا اليوم ان شاء الله رائعة بزاف، لذيذة وخفيفة، سهلة ما فيهاش كثر المكونات. بالنسبة للمقادير، خديت هنا اناء ودعت فيه 2 حبات ديال البيض اللي كيكون بدرجة حرارة المطبخ، كاس عنبة ديال السكر سنيدة وسكر خشن. غادي نضيفو معاه كيس ديال السكر منسم بالفاني، ممكن ديروا فاني بودر ولا فاني سائلة، ورشه ديال الملح ما تنساوهاش باش كتوازيو دائما ما بين الملوحه والحلاوه. ممكن تخلطوا في هذا الاناء، ممكن ديروا الطراب الكهربائي، ممكن تستعملوا اللي بغيتو، اولا كذلك حتى الكاس ديال الخلاط. غادي نخلط مزيان هذا البيض مع السنيده والملحه وكذلك الفاني غير بالفوي. كنخلط مزيان مزيان حتى كيتبدل لنا هذا اللون من الصفار للبياض، وحتى القوام كيميل شويه كريمي. يعني ديك السنيده خصها ضروري ما تخلط مزيان مع البيض. كذلك ممكن تستعملوا الكاس ديال الخلاط الكهربائي، كيبقى لكم الاختيار. صافي من بعد ما كنخلطهم مزيان بحال هكا، عاد غادي نضيف معاهم كذلك كاس قل ربع ديال الزيت النباتيه. والكاس اولا العبار ديال الكاس هو كاس العنبه كما كتشوفوا، هو هذا الكاس، كاس قل ربع ديال الزيت النباتيه. كنضيفها دفعه واحده وكنعاود نخلط مزيان، كنعطيها حقها هي في التخلاط. يعني اي مكون ضفتو كتعطيوه حقه في التخلاط. من بعد غادي نضيف كذلك كاس عنبه ديال الحليب. استعملوا اي نوع ديال الحليب كيعجبكم، ما بغيتوش تستعملوا الحليب ممكن تبدلوه بالياغورت، سواء طبيعي فاني بنان فريز اللي يعجبكم في الياغورت. والياغورت اللي كيجي في الكيك هو الفاني اولا طبيعي اولا البنان، هادو اللي كيجيو زوينين بزاف في الكيك. صافي خديت هنا نفس الكاس العنبه، غادي نعمرو بالحليب، يعني كاس ديال الحليب بالعبار ديال العنبه. وباش نعبروا المكونات ديالنا كاملين، هانتوما كاس عامر ديال الحليب. غادي نضيفو على الخليط ديال البيض والسكر وكذلك الزيت، كنعطيه توا حقه في التخلاط مزيان. ومن بعد عاد غادي ندوزو النواشف اللي هما الدقيق والخميره، وعاد مكون اخر اللي توا عطاها واحد المذاق زوين وجات هشيشه بزاف، اللي هو هذا كما كتشوفوا معايا قشره ديال الحامض وكذلك العصير ديالها غنضيفوه من بعد. بالنسبه ديال هاد الحامضه هادي كندير فوق غير داك القشره الصفراء كما كتشوفوا معايا، كنضيفوها كامله. ما بغيتوش ديروا الحامض ممكن ديروا في بلاصتو القشره ديال البرتقال، وكذلك ممكن تستغناو على، ممكن ما تضيفوهاش نهائيا. ولكن عرفتوا هاد المكونات كاملين اللي ضفت في هاد الكيكه هادي جات رائعه بزاف وجات خفيفه ولذيذه. صافي من بعد هنايا كنضيفوا الدقيق، ضفت الكاس الاول ديال الدقيق، الكاس الثاني وضفت نص كاس، يعني المجموع هنايا 2 كيسان ونص ديال الدقيق بالعبار ديال الكاس ديال العنبه. من بعد ضفت 2 اكياس ديال الخميره ديال الحلويات، كل كيس هنايا فيه 7 غرام. ومن بعد اخر حاجه نضيفها هو العصير ديال ديك الحامضه. ما عندكمش العصير ديال الحامض ولا حامضه كامله ممكن تضيفوا العصير ديال البرتقاله، ولكن غير كميه اللي هي 4 كاس. وزيدوا عليها شويه ديال الخل ولا الحامض، كيهشش لينا الكيك وتيعطيها واحد الخفه وتيحيد لنا حتى الزفوره ديال البيض. صافي هنايا غادي نخلط مزيان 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 بالفوي حتى كيدخل ليا مزيان داك الدقيق في هاد المكونات كاملين كما كتشوفوا معايا. كتبقاو تخلطوا من الاسفل الاعلى من الاسفل الاعلى حتى كيدخل داك الدقيق كامل في الخليط ديالكم ديال الكيك. يعني ما يبقاوش لكم هنا حبيبات ديال الدقيق نهائيا. من بعد ما كتحصلوا على هذا القوام اللي كيكون هكا كريمي، والقوام ديال الكيك كيكون شويه شاد في راسو كما كتشوفوا معايا، راه ماشي خفيف بزاف وماشي ثقيل. ها نتوما كتشوفوا القوام خصكم تحصلوا عليه فحال هكا. نتوما الخليط ديال الكيك راه كيجي بيض وكيجي رائع بزاف. والمول انا غنستعمل هذا المول هذا، ممكن تستعملوا اي نوع ديال المول عندكم، مستطيل مربع اي شكل فيه. دهنتو بدهنه خفيفه ديال الزبده، ورشيتو رشه خفيفه ديال الدقيق، ممكن ترشوه بالفينو ولا بلاش. وكذلك ممكن تفرشوا له ورق الطبخ الا خفتوا الكيكه ديالكم تلصق لكم في المول. صافي هنايا كنفرغ الكميه ديالي كامله ديال الخليط ديال الكيك في المول. ومن بعد كناخذ هنايا حبه ديال التفاحه، كتكون بالقشره ديالها، سواء هاد التفاح الاحمر ولا التفاح الصفر. وكذلك ممكن ديروا البوعويد، يعني اللي عندكم استعملوه. كنغسلوه مزيان كنمسحوه تنحكو في الحكاكه الغليظه وتنفرقوه هنايا على الخليط ديال الكيك، اولا تنوزعوه على الخليط ديال الكيك. هنا درت تفاحه كامله، وكذلك ممكن نزيدوا معاه شويه ديال اللوز ايفيلي كيجي معاه رائع بزاف. الا عندكم ضيفوه، ما عندكمش ممكن تستغنوا عليه ولا تستعملوا الكاوكاو ولا الكركاع. ممكن تزيدوا الزبيب، كيبقى لكم الاختيار. انا هنا اكتفيت غير بالتفاح فقط. هكا كما كتشوفوا معايا بهذه الطريقه هذه كيجي فيها رائع بزاف. شتي هاد المكونات كاملين في هذا الكيك جاو رائعين بزاف وجاو لذاذين. هنايا من بعد ما كندير نوزع عليه هاد التفاحه هذه كما كتشوفوا، مباشره غادي ندخل الكيكه ديالي للفران على 180 درجه، سواء دفيتو شويه ولا خليتوه بارد. انا درت على فران اللي كيكون بارد، وعندي الفران كيشعل من التحت ومن الفوق. حطيتها في الرف الوسطاني على 180 درجه. مده الطهي ما كتاخذيش اكثر من 35 دقيقه.
من بعد ما خرجت من الفران مباشرة الا كانت باقا سخونه ممكن دهنوها وهي باقا سخونه بالعسل بحالي انا، اولا دهنوها بالكونفيتور اولا بالناباج اللي عندكم، اولا تخليوها حتى تبرد. ولا كان عندكم العسل القاصح ولا الناباج دفيوه ودهنوا به الكيك ديالكم من الفوق. كتجي رائعه بزاف، كنعاود ناكد لكم بانها لذيذه وخفيفه، وجربوا ان شاء الله غتعجبكم وغتعتمدوا بها، تعتمدوها في الفطور ولا في الكوتي. وكذلك ممكن تعطيوها للوليدات ديالكم يدوها معاهم المدرسه، احسن بكثير من البسكويات الجاهزه. صافي من بعد ما دهنت الكيك ديالي انا غادي نحيدها من المول كما غتشوفوا معايا كتجي طالعه وناجحه من اول تجربه. غير تبعوا المكونات والمقادير وطريقه التحضير وان شاء الله غادي ننجح معكم. هنا نقطع معكم باش تشوفوا معايا كيفاش كتجي من الداخل. غنحيدها بعدا هنا من المول وغنحطها في طبق ديال التقديم وغنقطع معكم باش تشوفوا معايا كيفاش كتجي الكيكه ديالي من الداخل. وانتم تجربوا متاكده غادي تعجبكم. وخليوا لي دائما التعليق ديالكم الزوينه اللي كيحفزوني نعطيكم وصفات اللي كيكونوا ساهلين وناجحين وفي المتناول. هانتوما غتشوفوا معايا هنا من بعد ما قطعتها كما كتشوفوا كيكه اللي خفيفه هشيشه لذيذه. جربوا انا متاكده غادي تعجبكم. هنايا ملي كيوصل وقت الربيع اولا في الصيف كنبغيو بحال هاد الكيكات هادو كيكونوا خفافين وساهلين ولذاذين للفطور الكوتي النزهات ديالكم ولا الخريجات ديالكم في الويكاند. رائعه بزاف. وكذلك حتى الضيوف ديالكم غتجربوها وغادي تعجبهم وغيطلبوا لكم المقادير. كيكه اللي رائعه بزاف. هانتوما كتشوفوا كتجي بيضه وخفيفه ولذيذه، وصفه ناجحه 100%. ونتمنى تجربوها وتشاركوها مع الاصدقاء والحباب ديالكم. وخليوا لي دائما تعليق ولايك واشتراك في القناه الا ما كنتوش مشتركين، يعني ضغطوا على الجرس. وشكرا جزيلا على حسن المتابعه. الى اللقاء فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله، والسلام عليكم.